وألف سلام عليه. كان موعدنا نلتقي معا في الذكرى الأولى السنوية التي حظيت فيها بشرف كبير، ألا وهو ثقتكم الغالية يوم 12 ديسمبر 2019. لكن شاءت الأقدار، قضى الله ما أراد، ونشكره على لطفه في قضائه وقدره. أصبت بما أصبت والحمد لله بعد التعافي. اليوم رانا مع بعض في ذكرى لا تقل أهمية، بل هي أهم منا كلنا، ألا وهو يوم الشهيد. وما أدراك ما الشهيد؟ ضحوا بالنفس والنفيس واستشهدوا لأن أعيش، وضحوا بكل ما لديهم، بعائلاتهم وأرواحهم، حتى تعيش الجزائر مستقلة تسير من طرف أبنائها. وهو درس اليوم لما نرى أن بعض الجزائريين بثمن بخيس يريدون بيع وشراء في هذا الوطن المفدى. وبودي كذلك أن أشكركم جزيل الشكر على مشاركتكم ومرافقتي في كل الورشات اللي فتحناها مع بعض. فتحنا عدة ورشات، ربما ما كان لاش نسردها كلها، ولكن أكبرها هو بداية العهدة بتغيير الأساليب وتغيير السلوك. ثانيا التكفل الأحسن الاجتماعي، وبالأخص تكفل بكل الجزائريين اللي كانوا محرومين لمدة سنوات وسنوات، ولا واحد كان يدافع عليهم. فيما يخص التكفل الاجتماعي، بدون ما نسرد كل القرارات اللي خديناها في وقتها، انتم تعرفوا أن رغم الصعوبات المالية، رغم انخفاض البترول، رغم الجائحة، ولكن مادام عارفين وحاسين بالمعاناة نتاع ذوي الدخل الضعيف، خديت قرار اللي ما اتخذش منذ سنوات، وهو رفع الحد الأدنى للأجور. رجعته ب2 ملايين. كنت التزمت في الحملة الانتخابية أنني نعفي من الضرائب كل ما من عنده يخلص 3 ملايين أو أقل، ودرناها. أصبحنا اليوم بعلم ووزارة المالية ومصالح الضرائب هذه العملية نتاع رفع الأجور، نتاع رفع الضرائب، تنحية الضرائب على ذوي الدخل اللي ما يتجاوزش 30,000 دينار، مس ما يقارب 6 ملايين و500 ألف جزائري. هادو اللي هم يتمنوا لنا الشر. الجزائر رغم الأزمة المالية وسقوط سعر البترول وتكفلوا بأبناء الجزائر، والمال اللي كان يمشي الفاسد اللي كان يمشي في تضخيم الفواتر واستثمار به في الخارج يمشي الجزائريات والجزائريين. جاءت هذه الجائحة مش علينا وحدنا، ولكن على العالم بإسره. دول من أعظم الدول في الكون، من أقوى الدول في الكون، عسكريا تقنيا علميا وماليا واقتصاديا، وعرفت مآسي. احنا بفضل صبركم وبفضل تضحياتكم، بالأخص فئة كبيرة من الشباب بانضباطهم، وصلنا إلى تناغم في معركة ضد كورونا. تتذكروا الأيام الأولى في المستشفيات على مستوى المسؤولين كان فيه ارتباك، لأن مرض جديد ولا واحد يعرف عنه كل شيء، وبدينا. ولكن مادام كانت فيه ثقة
كل شيء مشى على ما يرام. حمينا الأساتذة وحمينا الأطباء وحمينا الجيش الأبيض، وسخرنا كل ما لازم أن يسخر لعلاج المواطن. ما أتذكر يوم ما أعلنت بليدة كبؤرة أساسية لهذه الجائحة، نتذكر بكل افتخار تضامن الجزائريين شرق غرب جنوب مع بليدة. يا لها من صورة تاع الجزائر الحقيقية، مش صورة تاع الجزائريين اللي عندهم النيف وعندهم النخوة ويحموا بعضهم بعض. ثم تلتها ولايات أخرى، وخذينا ما خذينا من إجراءات كانت صارمة وتقبلتوها، وشاكر لكم القبول تاع الإجراءات، لأن كان فيه انتقادات في الخارج. علاش الجزائر تغلق الجو تاعها، علاش الجزائر تغلق كذا، علاش اليوم هما راهم يديروها وحنا نفتخر. وراكم يعني ملايين يمشيوا في الشبكة الاجتماعية تاع الشبكة لي ريزو سوسيو، قادرين تعرفوا شكون اليوم الدولة اللي راها في مرتبة الجزائر ب 180 حالة يوميا، عظماء كبار المصابين تاعهم يتعدوا بعشرات الآلاف يوميا، الوفيات بالعشرات وفي بعض الأحيان بالمئات يوميا. نحمد الله ونشكره وشاكر لكم الصبر اللي في النهاية يعطى نتيجة، وإحنا إن شاء الله ماشيين. دخلنا في مرحلة التلقيح، يعني تسلسل كانت من البداية إلى أن نصل إلى التلقيح. فيه من يشكك، احنا التلقيح باتفاق مع أصدقائنا في روسيا اتفقنا على أن نصنع هذا اللقاح هنا، في رغم المشككين يشكوا. احنا اليوم اللقاح ماهوش شيء جديد على الجزائر، لقاحات تصنع في الجزائر صح، اللقاح هذا خاص ولكن فيه صيغ، إما مادة خام، إما انطلاقا من البداية، ولكن المهم أننا اللقاح من على 6 شهور 7 شهور إن شاء الله يكون يصنع في بلادنا ونفيد به أشقائنا في إفريقيا وفي غير إفريقيا إن شاء الله، ونستفادوا به احنا الأولين. كانت معركة أخرى، أنتم تشوفوا أن الجائحة هذه بتقريب قضت على الاقتصاد العالمي، تراجع الاقتصاد العالمي بنسبة ما تفوق 80%. أزمات في الدول المتقدمة، في الدول الراقية، في الدول الغنية. احنا كذلك مسنا في اقتصادنا، ولكن تدابير والإجراءات اللي خديناها فيما يخص التضامن والمساعدة وتخفيف الوطأ على المتعاملين الاقتصاديين خلنا مرينا على هذه المرحلة بضرر، ولكن بأقل ضرر ممكن. اليوم جاء الوقت باش نعاود ننطلق اقتصادنا، ننطلق باستثمار. وأنا قلت وشجعت وتلاقيت مع المستثمرين كلهم على أساس لازم اليوم يمشيوا في الخطة اللي سطرناها تاع إعادة بعث الاقتصاد، إعادة بعث الاستثمار الخلاق لمناصب الشغل والخلاق للثروة، ونبتعد كل البعد عن الاقتصاد المزيف اللي كنا فيه، اللي هو أساسا كان يرتكز على الاستيراد وتضخيم الفواتير. بالنسبة للشباب تاعنا نفتخر بهم، لأن صح الأزمة تولد الهمة، تصدوا الوباء والجائحة
بعزيمة، وكانت لهم تصرفات خلاقة تقنيا علميا واقتصاديا، ونواصل في هذا المنوال إن شاء الله. الشباب نتاعنا اليوم باش نكونوا في الصورة نتاع الأهمية اللي عاطينها احنا للشباب في الاقتصاد الوطني، عندهم وزارتين خلقنا لهم صندوق خاص بهم لاستثمارهم للشركات الناشئة، الستارت اب، شركات الجوهرية والشركات المصغرة، مؤسسات المصغرة، فليتنافسوا في هذا الميدان. مرحبا، هذه بلادهم، يخلقوا شغل، يصيبوا شغل نفوسهم ويشغلوا معهم شباب آخر. وهذه خطة إن شاء الله توصلنا إلى أبعد حد ممكن من خلق الثروة بشبابنا وخلال شباب. بالنسبة كذلك المعركة المؤسساتية اللي خدنا معركة مع بعض تاع تغيير النصوص، والتغيير النصوص تغيير المؤسسات، تغيير يعني بصفة عامة مثل ما كان يطالب به الحراك المبارك الأصيل تاع 22 فبراير 2019. احنا فهمنا بعضنا بعض بأن التغيير الجذري ما يجي إلا بقوانين ومؤسسات جديدة، مش مجرد أن نغير شخص. أنا راني غيرت لما السلوك والتصرفات تتغير والمؤسسات تصبح مؤسسات معترف بها، لا غبار عليها، لا تشكيك فيها. هذاك هو الشيء اللي كان طالبه الحراك المبارك. طلقنا في مراجعة الدستور، دمجنا في الدستور كل ما طالب به الحراك، حرية مطلقة فرديا وجماعيا. الشيء اللي كان لازم دير ملف وتعطيه الإدارة باش يقبلوا ولا يرفضوا، اليوم أصبح بالتصريح فقط. صرح باللي غدير حزب، روح صرح باللي بغيت دير جمعية. طرقنا من خلال إطارات نزيهة في تنظيم المجتمع المدني وإعطاء الكلمة للمجتمع المدني حتى يكون فعال ويكون جزء لا يتجزأ من الدولة. وأمور الحمد لله مشات ونزيدوا نواصلوا. إذا المجتمع المدني يعلو صوته إن شاء الله اليوم ومستقبلا، بينما كان مهمش، كانوا يطلبوا منه التبعية وخلاص. إذن التغييرات ربما ما تذكرهاش كل، ولكن انتم شاعرين بها. تغيير الدستور، الشيء اللي جا به كذلك أننا قلصنا من صلاحيات رئيس الجمهورية وقوينا من صلاحيات المنتخبين على مستوى بالأخص البرلمان حتى يحاسبوا ويتعلموا يحاسبوا. ولكن باش يحاسبوا لازم برلمان يكون يعني بعيد كل البعد عن الشبهات وعن. ولذا ارتأينا، قررت باش نحل المجلس الشعبي الوطني الحالي، وسنمر مباشرة من بعد إلى انتخابات اللي تكون خالية من المال، سواء كان فاسد وغير فاسد، تفتح أبوابها للشباب. وقلت أن الشباب باش يكون عنده ضلع ويكون عنده وزنه السياسي لازم يقتحم المؤسسات السياسية. اقتحام المؤسسات السياسية يجيب تشجيع ومساعدة منا. وقلت أن الشباب اليوم اللي يبغي يكونوا أهل القرار السياسي في المجلس الشعبي الوطني وغير المجلس الشعبي، احنا نساعدوهم. الحملة الانتخابية نتكلفوا بجزء كبير منها، وهذه الكيفية نكونوا بدينا نغيروا في الدم
جديد بالنسبة للدولة وأجهزة الدولة والبرلمان هذا إن شاء الله هو يكون أعين ولسان الشعب بصفة عامة، لأنه ما يكونش عليه حتى تكون في حتى شكوك. والبرلمان هذا سينتخب والمراقبة تكون من طرف الهيئة المستقلة. إذن ما هوش لا رؤساء البلديات ولا السادة الولاة ولا اللي نظموا هذه الانتخابات. انتخابات نظمهم الهيئة المستقلة اللي مستقلة لنفسها بنفسها، حتى رئيس الجمهورية ما يقدرش يتدخل لهم في خدمتهم. إذن نحاول كل الوسائل باش ما يبقى حتى شك في مؤسساتنا هذه المنتخبة وغيرها. بالنسبة مادام دخلنا في اليوم رانا في الذكرى على أيام قلائل، تكون الذكرى الثانية للمسيرات التي نفتخر بها للحراك الأصيل المبارك اللي نفتخر به واللي أبهر كل الدول كل الشعوب، واللي انقذ الجزائر من مأساة كانت باش تدخل فيها. انقذ، وبالأخص لما تقبل الانتخابات بكل روح سلمية. لأن احنا ما دامنا على أيامات فقط من إحياء ذكرى ثانية للحراك المبارك الأصيل، أنا خديت قرار ومضيت مرسوم تاع عفو رئاسي لمجموعة من الناس معتقلين حوالي 30 واحد، حكم عليهم نهائيا ويصدر في حقهم عفو رئاسي، وناس اخرين لم يحكم عليهم بعد ولا هما عاد في التحريات. المجموع بين 55 و 60 فرد إن شاء الله ابتداء من هذه الليلة ولا غدا يلتحقون بعائلتهم إن شاء الله. كذلك أنا عارف وسامع الانتقادات اللي يبديها المواطن عن حق بأن ربما النية حسنة ولكن التطبيق في الميدان ناقص، سواء من السلطة المحلية أو من بعض قطاعات في الحكومة. أنا سامع النداء نتاعكم، ولذا قررت أن على 48 ساعة أقصاها يكون فيه تعديل حكومي سأعلن عليه غدا أو بعد غد، يشمل القطاعات التي يشعر المواطن ونشعر احنا كذلك بنقص في تأديتها لمهامها وفي حل مشاكل المواطن. نصبت أمس واليوم ورشات تطبيقا للدستور الجديد، واعتقد أننا على أسبوع فقط يكون عندنا النص الأول اللي يسمح لنا بتنصيب المرصد الوطني للمجتمع المدني، l'Observatoire national de la société civile. فتحنا ورشة أخرى أعتقد أن من على 15 يوم 20 يوم ربما يكون عندنا النصوص النهائية اللي تسمح لنا بتنصيب المجلس الأعلى للشباب كذلك باش يتنظم وياخذ صلاحياته دستوريا. هذه الورشات اللي سرعنا تنصيبها، مثل الورشة لخلق المحكمة الدستورية، يصبح المجلس الدستوري يعني
يتحول إلى محكمة دستورية بصلاحيات أخرى وعدد آخر إلى آخره. هذه بصفة عامة. من ناحية في السياسة الخارجية نتاعنا، بالنسبة للسياسة الخارجية، أولا فرحنا الأشقاء الليبيين لما اتفقوا عليه في سويسرا مع قيادتهم الجديدة. هذا يشرفهم ويطمنا على هذا التفاهم. كذلك نشعر بنوع من الارتياح، لأن احنا منذ أن تطرقنا، منذ أن برز من جديد صوت الجزائر في المحافل الدولية والدبلوماسية، أصبحت أكثر نشاط، كنا نقول أن المشكل ليبي أولا، وقلنا أننا ما نميل لا لطائفة من طوائف، لأن الحل يكون تفاهم كل ليبيين بانتخابات عامة على مستوى ليبيا. وهذه المهمة التي أسندت إلى القيادة الجديدة من طرف الأمم المتحدة، أن هذا الإخوان مهمتهم الأولى أنهم يشرفون على إجراء انتخابات عامة قبل 24 ديسمبر تاع السنة هذه. الحمد لله، معني مجهوداتنا ما مشاتش سدى. بالنسبة للقضايا الأخرى، قضية المقدسة الفلسطينية، موقفنا واضح في هذا الميدان. بالنسبة لقضية الصحراء الغربية، ما موقفنا واضح كذلك، هي آخر مستعمرة في إفريقيا، ولازم الحق تقرير المصير تاع أشقائنا الصحراويين يتمتعوا به، ما فيش حل آخر. بالنسبة للساحل، مؤخرا بدينا ننشط في إعادة إحياء اتفاقيات الجزائر العاصمة ليزاكور دالجي. وقع أول مرة منذ سنين وسنين في شمال مالي اجتماع نتاع الهيئة اللي تشرف على تطبيق هذا القرار، واجتمعت في مدينة كيدال، يعني في صلب وفي قلب شمال مالي، تحت رعاية السلطات المالية. نبارك هذه الخطوة، وإن شاء الله مع الدول اللي حابة الخير والاستقرار المالي نخدموا مع بعض على أساس استرجاع الطمأنينة والهدوء لأشقائنا في مالي. هذه بصفة عامة، يعني مجرد كان لازم نحييكم بعد المرض الطويل هذا. إن شاء الله لا تكون فيه قرارات أخرى، لازم الوقت راه يداهم فينا. الدستور يصبح ساري المفعول بكل ما أتى به في بضعة أشهر، وهذاك هو الحل الحقيقي، الحلول الدائمة، مش حل يعني ارتجالي على شخص أو شخصين، أو حل مؤسساتي إن شاء الله. في النهاية يبقى لي إلا نحييكم من جديد بالذكرى ثانية لحراكنا المبارك الأصلي، وأن نتمعن معا في تضحيات شهدائنا الأبرار رحمهم الله وقدس روحهم. المجد والخلود لشهدائنا الأبرار. تحيا الجزائر، والسلام عليكم.